في إحدى أساطيركم يحكى أن أحد آلهتكم زحل التهم أحد أبنائه، ولقد تغيرت هذه الأسطورة إلى واقع منذ تبنيكم لإله جديد. المال أفقدكم كل إنسانية إلى درجة التعامل مع فلذة أكبادكم وأجنتكم كسلعة تشترى وتباع وتستهلك بالميزان تارة وبالقطعة تارة أخرى. أوكي، إنه يوم جميل أن أعود إلى الأرض. أنا سيتينج بيل، الكاهن الهندي صاحب واقعة ليتل بيج هورن، لتذكيركم أن كل الأشياء متماسكة ومترابطة، وأن أمنا الأرض ليست ملكا للإنسان، ولكن الإنسان ملك للأرض. ولأؤكد لكم أن إلهكم الجديد يتلاعب بعقولكم باستخدام كلمات حق يراد بها باطل. كلمات مثل سنجعل منكم أبوين رغم كل العوائق، أو سنساعدكم على تكوين أسرة حقيقية، أو ضحكات طفلكم لا تقدر بثمن. كل هذا ليساومونكم صفة الأمومة بأغلى الأثمان، سواء من خلال استعارة أرحام بديلة أو من خلال زرع البويضات في أرحام بديلة. لقد كنت أراقبكم منذ فترة طويلة من البراري السماوية، وأصبح بوسع التعرف على لغتكم الكاذبة وعلمكم الزائف وخداعكم. إن إنفاقكم على تأجير الأرحام اليوم يمكن أن يقضي على الجوع في العالم، فأسعار تأجير الأرحام تتراوح بين $50,000 و$200,000، وحتى الدول الفقيرة ليست بمنأى عن هذه التجارة. سوق تقدر بنحو $34 مليار لسنة 2027 تثير كل الأطماع، ولأن بيج ماني لا يفكر إلا في التكاثر، فهو لا يبالي أن تحمل المرأة حتى في 70 من عمرها، ولا يكترث إن أيتمت صغارا عند وفاتها، ولا يعبأ بالتلاعب بالأجنة من مطار إلى مطار بشهادات مزورة حتى لا يتم مسحها بالأشعة السينية، ولا يهم إذا ابتلي المواليد الجدد بتشوهات خلقية، فمن الممكن دائما التخلي عنهم عند الولادة. وكل هذا يديره من يعتقدون أنفسهم أسيادا للعالم، ويسيره مسؤولون لا يسألون إلا على مصالحهم، ورجالا ونساء قانون لا يطبقون إلا قانون الغاب، وعلماء لا يعلمون إلا علوم الشر، والمتحكمون في الإعلام وفي الكذب المشروع. أوكي، قد أكون إنسانا متوحشا، لكنني أعلم أن كل نسمة حياة مقدسة، استقبال ليرق للصباح، وتسبيح مالك الحزين فوق المياه المقدسة، ورقصة الحرباء فوق الشجرة، وقبلة الفراشة للزهرة، ودقات قلب الجنين في بطن أمه. تذكروا دائما، الحياة ليست ملكا للإنسان، إن الإنسان جزء من الحياة. للبعض منكم لا تمثل الحياة غير سلعة يمكن شراؤها وبيعها، ولهذا السبب لا يتردد بيج ماني في استخدام الخلايا الجذعية من الأجنة المجهضة في اختباراته لتوفير مليارات الدولارات سنويا فيما يسمونه البحث العلمي، ووضع اليد على أكبر عدد من الأجنة بواسطة شركات مقيمة في الملاذات الضريبية للهروب من الملاحقة القضائية. كما أن بيج ماني لا يتردد في استخدام الأجنة المجهضة
لأغراض جمالية ولصنع منتوجات لتشبيب البشرة، في حين أن التجاعيد ليست إلا ابتسامات دائمة. لكن الطامة الكبرى هي أنه في بعض البلدان وبشكل غير قانوني تماما توفر بعض المطاعم الفاخرة أطباقا معدة بالأجنة المجهضة. لكل هذه الأسباب أجد نفسي مضطرا لقطع راحة الأبدية للتنديد بانتهاكات بيج ماني وضعفكم واستسلامكم واستخفافكم بقيمة الحياة.